Normal normal، هادشي اللي كنعيشو كل نهار، الحلال، dédicace، الخدمه. انت اللي كتشوف فيا دابا، نقول لك هضره واحده، الله سبحانه وتعالى عاتق فيا ودخل، مرحبا بك. دخل، مرحبا بك، ينصب عليك this man اللي تيبين لنا الفلوس. واش l'équipe، عاد اليكم من جديد. ويلي واش خلعنا هذا. Bon الاخوان، كنهضر معكم في هذا الفيديو باش كنعرفوا باللي نزار راه رجع من جديد. وكنعرفوا باللي دوك الفلوس ديال الناس ديال les formations تيجبدهم ويتصور بهم باش يدخل الناس. انا جاي لكم، خليكم معايا. Bon، كيهضر معكم ال fondateur ديال اكبر groupe في المغرب. اكبر groupe fondateur ديال النصب في المغرب. بداها ب trading، بغى يدخل الناس للكراج، دخلهم للكراج plutôt، طرالو شي مشكل، غبر، رجع دار لهم القمر. ما انت جلس اخويا، خليك مقود علي حيت كاملة وانت عايش البؤس، خليك مقود علي. جيت نقول لك ها الرابط ديال ال groupe، دخل ضرب الصرف، كلشي فابور اخي، كلشي فابور. خلينا من داك ينصبوا عليكم. هذا هو الطريقة ديال الهضرة ديالي. انت معاهم. بغيتي تبدا مرحبا، انا هنا باش نصوفي ولاد الشعب بحال ديما. شو قال لك بغى يصوفيكم اصدقاء. هذا ديدي كوتش، هاد النصابة، عارف كتحس براسك واعر شطور، دير dédicace، كتحس لعبة ديال سترونج، مشيت تلعب دابا سترونج، تنصب على هذا الطن، مشى طار طار، كتشوف راسك ذكي على الخلق اللي خالق سيدي ربي، ياك انت واعر، انت هو جبروت توت عنخ امون، ياك، وكتخرج فلوس صعب بلا جهد، بلا ما دير حتى شي مجهود. ولكن هاد الفلوس اللي خديتي من هاد البنت ومنها عداد، او واخا تعيش مرتاح اليوم وفلوس dédicace، ضرب les panachés، piscine في السطح، غدا وليدي تلقى راسك وحيد. ثق بيا، ودوك الفلوس اللي دير عباد الله غادي يضيعوا لك في شي حاجة مخبيه لك سيدي ربي، ما كنتيش ضارب ليها الحساب. شحال ما كان عندك واللي ضحكتي عليه اليوم، غدا وليدي يضحك عليك. المهم نكملوا lifestyle. الحمد لله j'ai eu l'opportunité باش نعرف واحد الدري اللي سميتو نزار، sûrement تكونوا كتعرفوه حتى نتوما. تنعرفوه نصاب bien sûr. اختي شحال عاطيك انتيا؟ شحال عاطيك؟ 1000 درهم باش تهضري بعدا. دوي غير طبيعيه، كوني طبيعية باش تهضر تدخل لينا للقلب. تتلوى في الهضره، تلوى تلوى وخشي في واحد الدري يطلق شي اغنية، شي كلمة بالفرنسي، اسمعها. Fondateur ديال اكبر groupe تيليجرام. يوميا كتفرج فيا، كتشوفني كنضرب المصوات بحال هكا، الباكيه، باش ماتشات ديال الكره، كيفاش ماتشات ديال الكره في ال groupe. وهذا ال groupe ملي تدخل له نتايا تيقول لك دخل ال code promo، code promo. الشركة دايرة معاه convention، شراكه، جاو عندي هاد الدليل، تيقولوا لي نعطيوك 25% ولا 50% على حسب شحال تجيب لهم ديال people. خسرتي ولا ربحتي تيربح على دارك. شحال في المية اللي دار معاهم. ربحتي مثلا 1000 درهم تيدي 25 ولا 50%. شي اللي كاين، code promo، باغي ولا الشعب الخير سبحان الله. زيد انا معاكم، ها هو نشوفوا كيفاش نصب على البنت. ندخلوا نيشان دابا في ال compte ديالو هذا باش نتفاهموا. بالنسبة لل funded account، راه كاينين عندنا des funded account اللي validés، يعني الا كنتي باغهم راه validés، راه غاليين شويه، حيت راه كيتفاليدا وكنصيفطوا لهم validé، راه كيبداو من 5000 درهم للفوق. انا خصها خاصها صفقات ولا شي حاجة ومحتاجة فلوس، بغيت شي حاجة اللي مضمونه وموثوق منها، داكشي علاش جيت لعندك وسولتك. شكرا. بزاف اخويا. لا لا، 5000 درهم تخلي لك زعما فلوس زوينه، كما كنقولوا تخلي لك ارباح زوين. Alors المهم quand même 5000 درهم راه تخلي لك par jour واحد باش ما نتسماش عشان تذكر الوهم، حيت دابا كاينين دراري كيبقاو يبيعوا لكم الوهم، تخلي لك واحد 300 دولار هكا، 300 دولار chaque jour minimum. 300 دولار، الله الله الله، اينشتاين اينشتاين هذا اصديق. زيد كمل، زيد كمل، زيد كمل، اها. Okay، وبالنسبة زعما لهاد ال funded account، شحال زعما هاد الوقت واش كيبقى زعما ديما à vie ولا عنده واحد la période صافي وكتسال زعما داك الاشتراك ولا كيفاش؟ زعما صراحة ما فاهماش فيه بزاف. لا توي نعطيهم لك اللي كيكونوا كاينين، انت غتحطيهم manuellement، حيتاش انت اللي غتحكمي في ال lot size وكذا، ضروري انت اللي خصك تحطيهم manuellement، ولكن les trades حنا كنعطيهم لك. قول لي غير امتى انت باغا تاخدي باش نقادو لك. صافي مرحبا، انا نقادو لك دابا، الا داز لي ال virement ديالك ديال 5000 درهم دابا نقادو لك دابا شويه. Alors عطيني واحد شوية ديال الوقت، انا نقادو لك ونتواصل معك. مرحبا. ال compte باش نشرح لك، خصني دابا عاد كنشوف واحد ال serveur وخصني نشد داك ال serveur. هذا ولا serveur، صيفطات له ال virement، هاو شفتوه ان ال service 5000 درهم. شوف ولا منين خدا 5000 درهم، شوف ولا شي يقول. شوف شوف شوف، سبحان مبدل الاحوال. شوف فلوس كيفاش تتبدل البنادم بين لي مش من ليلتين، بين 2 دقائق. شوف شوف. Alors عطيني واحد شوية ديال الوقت، انا نقادو لك ونتواصل معك. اسمع. ال compte باش نشرح لك، خصني دابا عاد كنشوف واحد ال serveur وخصني نشد داك ال serveur وخصني نفاليدي لك ال compte test عاد نعطيه لك، راه ما كيتفاليداش في دقيقه، فهمتي؟ السلام عليكم خويا نزار، ça va؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ انت d'accord، ça marche. Coucou نزار، صيفطت له message الاول، انت. انا اللي هضرت معاك قبيلة appel واتساب. صافي اخويا، راه حليت المشكل عندي، غير فاش vérifier ال compte ان شاء الله صيفطوا لي باش نبداو الخدمة معاكم. صيفطت له audio عاوتاني. مزيان، ان شاء الله تكون بخير وعلى خير. Déjà خويا كنصيفط لك في واتساب هنايا، ما عرفتش يمكن مشغول، داكشي علاش. باش غير نسولك déjà على le compte، داك le compte واش واجد، واش زعما وجد نقدر زعما تصيفط لي باش نبدا فيه الخدمه، ولا c'est quoi le problème؟ حيت كنتسنى زعما وما جاوبتينيش، داكشي علاش بغيت نعرف شنو كاين. شكرا. Oui ça va، مزيان كنتي. هذاك ال compte راه غادي يكون واجد غدا ان شاء الله. غدا، غدا ان شاء الله. ما ايش قالها ليها اللي هو نهار 6، قال لها إن شاء الله، ياك؟ دازت اصدقاء 7 فبراير، دازت 8 فبراير، دازت 9. جاوبها ولا ما جاوبهاش؟ اجيو نكتشفوا. تا هو ديكور، ها نتوما شوفوا 9 شو قال لها. Au moins خويا جاوبنا، عطينا une réponse. حشومه كنبقى نصيفطو شحال من message وما كاين والو. لا عندي عفاك بغيت فلوسي يرجعوا. ثلاثة ديال الاستفهامات، وقتاش؟ لا غد ليه ثاني شهر 11، نهار 11. خويا هذا راه ماشي تعامل وماشي خدمه، حشومه والله، حتى réponse ما كايناش. خويا انا بغيت نرجع فلوسي، c'est tout. ما تضيعني ما نضيعك. Coucou coucou coucou. والله ما بغى يجاوب. ها نشوف. شوفوا شوفوا شوفوا، ويلي على الجبيده، عطاو الجبيده. شفتها هادي بعدا اكبر نصبه شفتها انا بعدا في التاريخ. ما بغاش يجاوب. ها نتوما، coucou اخويا جاوبنا الله يرحم الوالدين، حشومه هادشي والله كلشي. جاوب اخويا، والله الا حشومه عليك. والو مبغاش يجاوب. شفتو الى يومنا هذا بغاش يجاوب من 9 فبراير. حنا في شحال؟ نهاية المطاف ما كاين والو من هادشي، ما كاينش فلوس سريعه، ما كاينش. نفس ال message نعاود ندوزو. شي واحد نصب عليه من غيوصل كبار، شي واحد ديال بصح، فهمتي، اللي نقدروا نبينوه افيشاو معاه. خاصة جيتي عندي بنادم صاحبي انستغرام تيقول لي نصب عليا بنادم في 1000 ريال، شي حاجة صحيحه، 5000 درهم شي نصبه de luxe. اما 1000 ريال شنو ندير لك انا 1000 ريال؟ شي حاجه، شي نصبه ديال بصح. 1000 ريال الحمد لله الناس نصبين عليهم في 5000 درهم. هلاين هكا كانت نصبات اليوم. ردوا البال من هاد خونا هذا. J'ai pas d'émission, donc je casse tout. Non, je disparais. Un moment, شنو كتيدير؟ شو لا مزال؟ je suis devant. اجل ديما كنقول لكم انا ماشي ما تركبش، انا غير شكون؟ انا غير نزار، اسمع. انت غير نزار نصيصيب قميمه كتيديب تينصب على الوليات. بغيتي تدخل اكثر من 5000 درهم يوميا، واو، easy money. غنصاب شكون تيقضي عليه؟ الكذاب، الكذاب تيقضي عليه النصاب. شنو هذيك المقوله؟ نقول لك حاجة واحده، l'application لاين بات هي، شوف شوف الارباح قدامك، شوف شحال الارباح، كلشي كيتربح. علاش؟ حيت في ال groupe رقم 1 في المغرب ديالي واللي فابور واللي انت كتشوف فيا ولا انت كتشوف فيا دابا، يمكن لك تدخل معايا. علاش؟ باش تنصبوا عليك. علاش باش نصبوا عليك حبيبي؟ واخد تصويره من جوجل حاط فيها ما تصورش بزاف وشد 1000 درهم ضربك بها هكا الكاميرا. عامل عايشين اصاحبي. دابا الغريب في الامر هو les commentaires. ملك التوقعات، شكرا لك بزاف، الله يحفظك، خليك معانا. كيفاش غندخل واحد الفلوس؟ نزار جاوبني privé. كلاخ عاري موقع اصدقاء. شنو غادي نطي انا؟ نطفيك انت، طفى راح سير الحيط.